كريم الترتار من المنتجات أو هو يعتبر مادة كيميائية نستخرجها أثناء تخمير العنب، يستعمل كمادة يعني خلينا نقول إنه مثبت ومحافظ على قوام المنتجات أثناء الخبز. معظم استعماله حيكون في تجهيز الميرانج. ساعات بدخل في بعض أنواع الكيك والمخبوزات، ممكن يكون لحاله، ممكن يدخل مع البيكربونات الصودا.